سلام مساغات، كي راكم؟ جيسبر تكونوا بخير. انا صافا الحمد لله يا ربي. جيت نبارطاجي معاكم اليوم لو رولي اللي درته في لا سواري تاع لو جور دو لان. ان شاء الله جوست يعجبكم، مي سي فريمون ان فري délice. Voilà la recette écrite en arabe et en français تاع لا جينواز. On commence étape par étape. كيما راكم تشوفوا البيض، السكر، مايزينا ولا لا فارين. ندير لو سكر مع لي زو وندير لهم لا فاني وهذاك لو سيترون نطحناه. جو برون لو زيس ماشي نطحناه جو برون لو زيس اي لو جي جو لي في بلانشير حتى كيما كتشوفوا اي بلانشيس. مي كيما السيترون يطلق هذيك لا كولور جون راكم تشوفوا لاباري تاعي لي بلوس جون كو بلان. من بعد جو راجوت لا فارين اي لا مايزينا تاميزي. جو بريشوف لو فور تاعي à 170 degrés chaleur tournante وندير هذيك لا كونتيتي تاع لا بات تاعي كيما كتشوفوا بيان ايغيان. نديرها في لو فور حتى نشوفوها تولي دوغي. Tout de suite à la sortie du four, نرولي la pâte تاعي هكاك حامية. شوفوا elle se roule facilement, pas besoin de torchon ni rien du tout ونخليها تبرد. On passe à la crème. Je vais préparer une crème pâtissière كما كنتم تشوفوا البيض، السكر، الحليب والماء ولو citron. Je vais prendre كما شفتوا الماء والحليب ولو jus de citron et le zeste وندير دو كوتي يحماو و je passe à faire blanchir les œufs والسكر وندير لهم هذيك لا بانسي تاع لا مايزينا اللي راني وزنتها لي 20 غرام. ونخلطهم غير بالفوي، با بوزوان دو باتور. هذيك لا ماتيغ تاعي ليكيد حمات نديرها بوتيت ابتي على لاباري تاعي تاع لي زو ومن بعد جو ترانسفيد تو في لا بوال اي جو في شوفي في لو غاز مي سانز اريتي دو ريموي. يفو تخلطوا وتخلطوا باش ما تتلصقناش هذيك لا كريم وتقعد بيان اونكتويز كيما راكم تشوفوا. غير تبدا تتقال هذيك لا كونتيتي تاع الدهن اللي راني وزنتها 20 غرام نديرها من الفوق هكاك لاباري حاميه. جو ميلونج و جو كوب تو سويت لو غاز. عاودت رديت لا كريم تاعي في لو سالاديي. جو لا فيلم او كونتاكت ونديرها في الفريجيدير تبرد. يفو كيل سوا بيان فرواد. الا كنتم مقلقين ديروها في الكونجيلاتور اون اتوندون مونتي لا كريم شانتيي. شفتوا هذيك القرعه تاع نورما نشري توجور انا لا كريم ليكيد تاعي تعجبني تاع نورما سي لا ميور. جو لا في مونتي اون شانتيي سان سكر غلاس ني ريان دو تو. فوالا لا شانتيي تاعي طالعه. لا كريم تاعي خرجتها من الفريغو، كنت دايرتها غير في الفريغو. ولا جينواز تاعي غولي كيما هكا تانيك كانت في الفريغو بيان فخوا. جو باس لو فوي تاعي شويه في لا كريم باش نطريها شويه ومن بعد نقعد نزيد عليها في لا شانتي بوتي تابتي. ما ديروش كلشي ضربه واحده باسكو او ديبي شويه لاباري تاعنا تكون ثقيله ومن بعد غير بشويه بشويه elle devient plus aérienne à force de lui rajouter la chantilly. ومن بعد كاع لا ديرنيير ما نديرهاش بالفوي. لا ديرنيير اللي تبقى لي نزيدها غير بلا ماريز ونخلط ديليكاتمون من الفوق للتحت. جو ديرول ما بات ولا ما جينواز. شوفوا تالمون كو هي حاميه وهشيشه. درت لها هذاك لو موفمون غولي دروك الي فريمون تري فاسيل ا ترافايي. تترولا فاسيلمون elle se déroule facilement. je vais étaler une bonne couche تاع لا كريم. شتوني بلي جلي با امبيبي باسكو فريمون هشيشه بزاف وهذاك لا شانتيي اللي تجي عليها من الفوق ولا لا موس بلوتو اللي تجي عليها من الفوق elle va bien l'imbiber. وانايا بور انفو لي في وجدتها في الليل pour le lendemain. هكا elle a passé toute la nuit في الفريغو. elle a bien reposé شدت روحها مليح. elle est encore meilleure le lendemain. فوالا كيما شفتوا درت لا كريم. جي رولي لا بات تاعي من جديد باش هكا نعطيها لي في رولي وبقات لي شويه تاع لا كريم. خليت اكسبري شويه تاع لا كريم بور ديكوري بلوتو ماشي ديكوري جوست بور فير اون فين كوش من الفوق باش تجي فريمون هذيك اللي طريها. La dernière étape, on passe à la meringue suisse. Alors, في le bain-marie, ندير les blancs plutôt d'œufs. راني مخليه لو بلون دوف اللي بقى لي من لا كريم
نزيد عليه زوج تاع لي بلون واحد اخرين وندير سكر وسكر فاني ونطلعهم او بان ماغي كيما راكم تشوفوا الماء حامي ونبدا نطلع بالباتور كي يبداو شويه يجوني لي تخي في لو فوي تاعي تبدا شويه تشد روحها ماشي بيان فيرم نقلعها من فوق لو بان ماغي ونديرها في البيتران تاعي ونخليها تطلع ا فيتيس ماكسيموم فريمون حتى اللي تبرد و ال دوفيان بيان فيرم اللي ما عندهاش البيتران تقلعها من فوق لو بان ماغي و ال كونتيني جوست افيك لو باتور كي تشوفوها هكا لي تخي يجو بيان باينين تعرفوها بلي لا مورينغ تاعنا بدات تشد وشوفوا كي تجي بيان فيرم بيان بلانش surtout bien brillante et surtout excellent goût فيها vraiment un excellent goût alors pour info البنات انا je l'ai préparé la nuit كيما قلت لكم درتها في الليل صافي درتها le 30 pour le 31 و la meringue aussi وجدتها في الليل là il était le soir وقعدت و elle ne bouge pas elle reste 2 jours 3 jours في الفريغو هاد la meringue vraiment c'est la meilleure هادي اللي نخدم بها لا تارت au citron ولا ندير بها هكا لي بتيت فيرين على مورينغ تجي فريمون سوبر بون الوغ انايا غير ما بغيتش ندير لا دوي غير لا بوش تاعي قطعتها هكا شويه بور فير كوم ان تريونغل ومن بعد جي فاسوني لا مورينغ تاعي ابري كيما نقول لكم اشاك فوا لي في لا ديكو كل وحده وديكوري كيما بغات ديروا دي بتيت روزاس ديروا هكا دي بتي موفمون ولا تحطوها كاع فاسيلمون تاني تجي سوبر بيل تحطوها كاع نورمال جوست افيك لا سباتول تليسوها كاع بلا سباتول ومن بعد تدو جوست اون بتيت فورشيت وتقعدوا هكا vous jouez avec la fourchette faire des petits mouvements حتى تشوفوا هكا لي تخي يخرجوا حبسوا ومن بعد on passe à la pour la brûler هاد le chalumeau شريته من عند Action je crois 1,89 ولا 90 vraiment pas cher. وهادي le lendemain le 31 من بعد اللي كملنا العشاء عند ما بين on a fait la soirée entre nous à la maison tranquille مع وليداتي ومع الدراري Et voilà mon roulé au citron. J'ai décoré sur les deux côtés bleu citron. J'ai mis un petit peu de chocolat sur le dessus. J'ai fait bomber avec la bombe argentée. على حسب la décoration تاع la table. راكم عارفين اختكم عشاقة من الليلة هتبيض هتكحل. مي فريمون ما تراطوش هاد لو رولي او سيترون لي عشاق السيترون vous allez pas le regretter و j'ai beaucoup de filles qui me l'ont réclamé هاد la recette parce que déjà سيوها وعجبتهم و ils ont perdu la recette la voilà de nouveau ان شاء الله تسيوها اللي ما سيوهاش وتعجبكم وما تندموش عليها. وشوفوا على ديكوب كيما قلت لكم لو فات اللي درتها في لافي بور لو لوندومان تجي بيان شاده روحها ريغاردي غير بالخدم يعني رفدتها ما تسيح ما لا كريم تسيل ني لا مورينغ نون بلو لا مورينغ تقعد شاده روحها علامه وشوفوا عذاب تري بون شوفوا لا جينواز كي تجي بورطون ما راهي ني امبيبي ني والو تجي طريه وهشيشه هذيك لا كريم ما نقولكمش او سيترون ولا على لا مورينغ سي لا سيري سور لو غاتو. وكملنا لا سواري كي العاده والعوايد مع مسيو الدرابكي. الوغ نكملوا لا فيديو سور سي نوت ان شاء الله جيست تكون عجبتكم وما نكونش طولت عليكم وما كنتش ثقيله على قلوبكم. اذا عجبتكم لا فيديو n'hésitez pas à aimer, à partager, laisser un petit commentaire. Si vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous et activez la cloche de notification. À une autre vidéo inchallah. Fi amanillah. Gros bisous mes sœurs d'amour.